الناس، خصوصا الاخوة اللي ما عندهمش اوراق وكيخدموا مع العائلات في ايطاليا. واخا تكون خدام يعني في الطياب، الشطاب، مالي في الدراري الصغار مثلا، ولا كتعاون شي شخص مريض ولا كبير مثلا في السن وكتخدم في الدار ديالهم، هاد الناس هادو تقدر تستافد من واحد الفرصة اللي سماوها ال sanatoria. اييه، كما سمعتوا، ال sanatoria. شنو هي ال sanatoria؟ هي واحد الاجراء كيديروه باش يخرجوك من السر، يعني من الخدمة اللي ما مصرحينش بها، وتولي خدام قانونيا وعندك اوراق. وهذه المسالة تتعرف باخراج خدمة من السر، يعني emersione del lavoro nero، باش يقضيو على الخدمة في ال noir. شنو خاص باش تسوي الوضعية ديالك؟ خاص الشخص اللي خدام انت عنده، يعني المشغل، يعترف بك ويدير لك طلب. خاص تكون كذلك خدام معاه في هذه الخدمة ديال الدار، ولا تتهلا في شي واحد كبير عنده في هذه الدار هذه او شي واحد مريض مثلا. خاص المشغل كذلك يوري باللي انه محتاجك، مثلا عنده شخص كبير كما قلت لكم في السن.